فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يحب الكافرين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين